اولا بنات، نتمنى تكونوا لاباس عليكم. توحشتكم بزاف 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 بزاف. سمحوا لي على هذه الغيبه الطويله، مي كما شفتوا في الفلوق واقيلا الاخر اللي حطيت جيتي اون فاكونس و ميم طون كنت خدامه. وصراحه انا كنت كنسين لي فاكونس باش ندير لكم بلوس دو فيديو، مي صراحه مع العيا ديال الخدمه وبزاف د الحوايج جافي بيزوان دو بروندر اون بوز انني نرتاح مع راسي شويه. مي انا باقا في يوتيوب ما مشيت فين. رجعت لكم اليوم بان فيديو اللي كما شفتوا في العنوان غادي نجرب معكم. هو انا ديجا جربتها، مي غادي نوريكم كيفاش كنستعمل اون باليت ديال كونتورين اللي شريتها سبيسيالمون باش ندير لكم عليها اون ريفيو. سي اون باليت ديال كونتورين اللي يمكن لكم ديروا بها الكونتورين والهايلايت الوجه. داكشي اللي كتشوفوني ماشي ماكيي، باش غادي نجربها معكم وغادي نعطيكم او ميم طون الراي ديالي ليها، واش تستاهل انكم تمشيو تشريوها ولا لا. سورتو انها متوفره في كاع غادي تلقاوها في كاع المدن المغربيه وباثمنه مناسبه. دونك الا كانت هذا الفيديو كتهمكم بقاو معايا. قبل ما غادي نبدا هذا الفيديو بغيت نبارطاجي معكم بعض المنتجات اللي توصلت بهم هاد الايامات هادي اللي ما كنتش كنصور. دونك عندي المهم ماشي بزاف، شي شويه ديال لي برودوي اللي غادي نبارطاجيهم معكم قبل ما نبدا لا فيديو. دونك اول حاجه وصلني هاد لولو هذا من عند بيوديرما، فيه جوج المنتجات. فيه هاد لا كريم ديال ليما اللي هانتوما كتشوفوا باقا مسدوده، حيتاش فريمون عندي بزاف دونك ما بغيتش نحلها تنسى اليوم وغادي نحلها نستعملها. دونك ما عرفتش الريحه كيفاش دايره، مي ابارامون المنتجات ديال بيوديرما تيقولوا عليهم مزيانين. المهم وهادي وهذا جو بونس سي اون كريم. وهذا على حسب ما فهمت هذا ديال هذا محلول باغ كونطخ ما فيه حتى ريحه. هذا الجسم والبشره ديال الوجه. سي اون كريم هيدراتونط بور لي بو اللي كينشفوا بزاف في البرد. هي ما فيها حتى شي ريحه. وهذا سي ان برودوي اللي تقدروا تستعملوه بور توت لا فامي، الدراري الصغار لي بيبي ديالكم وحتى الناس الكبار. جو بونس هذا غير فورما صغير، مي جينيرالمون كيكونوا كيبيعوا بحال هاد المنتجات كيبيعوا واحد القرعه كبيره كوم سا، كيكون استعمال العائله كامله. ولا شريتو قرعه فريمون دوز لكم لا بيريود ديال البرد كامله. بون غادي نجرب حتى هذا وغنرد عليكم. ميرسي عندي كامل العدد ديما تيصيفطوا لي دي كولي فريمون زوينين. صيفطوا لي هذا اللي خرج اون اديسيون ليميتي بور لي فيت. غادي نحلو معكم، مازال ما حليتوش ما شفت شنو فيه. وصيفطوا لي هاد لا بروم هادي بور لو فيزاج اللي ديجا صيفطوا لي منها بزاف. هادي ديال فلاور باور. وهنايا غادي نشوفوا هي جايه بحال هما كاتبين هنايا شنو فيه دوك لي جيل انتي بكتيريان اون اديسيون ليميتي، فيهم شي زواق في شي شكل. دونك غادي نحاول نحل هذا. جاي داير بحال شي بونبون، بحال شي طوفيطه. توحش الطوفيطه ديال العنب. قول شناهي في لي كومونتير، قول شنو هو لو غو بريفيري ديالكم في دوك الطوفيطات. انا كتعجبني هذيك ديال العنب وديك الزرقاء، وكتعجبني هذيك الخضره ديال التفاح. نشوف بون. هادو فيهم بريون لداخل، ما عرفتش كيبان لكم ما فيهم بريون. فيهم غير الزواقه اللي مبدله والبريون اللي زايد. سينون بور لي سونتور راه ديجا عندي. فوالا جايين دايرين بحال هكا. اي بور كيكو صيفطوا لي هاد لو كريون بور لي زيو اللي يمكن لكم تستعملوه كوم فار بوبيير، اللي جاي فهاد لا كولور بوردو بحال هكا. النمره ديالو 37 بالنسبه للبنات اللي يسولوا، وجاي داير بحال هكا. البنات اللي ساكنين في فرنسا ضروري سيروا شوفوا كيكو. انا فاش كنت مشيت لاسباني مازال ما حطيت لكم شي فلوق ديال اسباني، المونطي وغادي نحطو لكم. لقيت دي سولد واعرين في كيكو في كل شيء، في فون دو تان، في لي كريون، في لي روج على ليفر، لي بلوش. صراحه انا بور كيكو كيعجبني نشتري عندهم في لي سولد، لان كنلقى عندهم داكشي باثمنه رخيصه والكاليتي راكم عارفين. البنات اللي ديجا مجربين لا مارك كيكو راه عارفين
كيفاش دايره. بون بلا ما نزيد نطول عليكم، وريتكم المنتجات اللي وصلوني. دابا غندي ندوزو باش نوريكم كيفاش كنستعمل هاد لاباليت. بالنسبه لهاد لاباليت هي كتجي بحال هكا من لا مارك كاتريس. لا مارك كاتريس راكم كتعرفوها، تقدروا تلقاوها عند كاع مالين المكياج في المغرب. وبالنسبه للناس اللي عندهم بيلا كوزميتيك غادي يلقاوها تما. بالنسبه للناس اللي هنا في فرنسا غتلقاوها ارخص. انا هادي كومونديتها بشي 4 اورو واقيلا فاصله شي حاجه. غادي تلقاو في لي زونفيرون ديال 50 درهم في المغرب، هادي سي سور. وكما كتشوفوا انا راه ديجا مستعملها. كيجيو فيها جوج الوان غامقين باش تحددوا ديروا الكونتورين. هنا جوج ديال الالوان فاتحين باش ديروا الهايلايت واللي يسون مات. وهذه سي اون كولور ايريزي اللي غادي تجيو ديروا بها. هذه ما استعملتهاش مي غادي نستعملها معكم اليوم في هذا لا فيديو. غادي ديروا بها الاضاءه وعاد تجيو تابليكيو اون بودر من الفوق باش تزيد تبان. دونك هنايا في اللور كاتبين لي دايرين لكم ماكاروسوم لا بغيتو تتبعوا ان توتو وصافي. دونك انا غادي نبدا. قبل ما غادي نبدا زعما غادي نابليكي لو فون دو تان ديالي. غادي نستعمل هذا لو فون دو تان هذا ديال استي لودور دبل وير. لا تانت ديالي ايفوري بيج. واش وريتها لكم ولا لا جو سي با. غنكون وريتها لكم في لو فلوغ اللي صورت فاش كانت يلا وصلتني الكوموند. مي هادي البيوتي بلاندر ديال ريانا ديال فينتي بيوتي واعره البنات بزاف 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 بزاف. دابا اول حاجه غنجي نديرها هي غادي ناخذ لا كولور فونسي. انا كنخلطهم كيجيوني بحال بحال. ابري هادي راه شويه مفتوحه على هادي بالنسبه للبنات اللي غادي يبغيو اللي هكا على حساب الدرجات ديال البشره ديالكم غادي تختاروا لا كولور اللي غتناسبكم. غنجي ناخذ هاد لو بانسو هذا ديال سميتو وغادي نخلط لي دو كولور. انا ناخذ المرايه ديالي واش كيبان لكم. راه كيبان لكم. اللي عجبني في هاد لاباليت مازال ما قلت لكم الراي ديالي عليها حتى الاخر ونعطيكم فريمون لو بيلون على هاد لاباليت. مي نقول لكم اللي عجبني فيها اكثر حاجه ان فاش كيتاستومباو لي كولور كتعطي واحد لو روندو فريمون تري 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 ناتوريل. ما كيجيش داكشي هكا مجهد. و لا تيكستور ديال لي كريم اللي فيها سهله في ليستومباج. نتوما غادي تشوفوا فاش غادي نجي ندمج راه دغيا داكشي غادي يتدمج ليا في البشره ديالي. بون كيما لاحظتوا درت هنا شويه، درت هنايا في الدوره ديال الجبهه ديالي باش نقص منها شي شويه. بالنسبه للكونتورين على حسب كل وجه وكيفاش شنو زعما اللي باغي شنو باغيين ديروا لوجهكم، واش باغيين تافينيو على حسب الشكل ديال الوجه ديالكم. انا وجهي داير دونك غادي نجي هنايا وغادي نحاول نرسم واحد الخط اللي يكون مايل هنا باش يزيد يطول ليا شويه وجهي. بالنسبه للبنات اللي ما عندهمش حناك وكيبغيو يديروا الحناك كتجيو كدوروه هنايا بحال هكا باش كيطلع لكم شويه لي بوماد. مي انا ديجا راكم كتشوفوا. دونك غادي ندير واحد الخط بحال هكا. ما غاديش نهبطوا بزاف حتى الفمي فريمون في النص ديال الحنكي، وكنجيبو من تحت ديك العظمه اللي غتكونوا كتحسوا بها هنايا. جينيرالمون انا ما كنديرش كونتورين نيفي مي بوغ لا فيديو جو في ان فير مي ليجيرمون. ندير واحد الخطيط هنا هنا و دو لوطر كوتي بيان سور. غنجي اوسي ندير هنايا ان بتي تري
Après quand je vais mettre du rouge à lèvres ça va donner un peu du volume les lèvres ديالي. هادشي اللي كان بالنسبه للالوان الغامقه. ودابا غنجي للالوان الفاتحه اللي غادي ناخذهم بلوتر كوتي ديال البانسو. غادي ناخذ هاد لا كولور اللي غادا لو جون وغادي نديرها من تحت عيني. ما غاديش نشوف هنايا في الوتور كاميرا كونسا نشوف في المرايه احسن. انا صراحه فاش كنت كومونديتها شفتها وقلت غادي نكومونديها نجربها للبنات حيت بانت لي الثمن ديالها رخيص و انتريسون ما كنشوفوش. ما صراحه سي لا بروميير فوا بالنسبه ليا انا نشوف اون باليت دو كونتورين كريم في لي برودوي رخاص وماركه كاينه في المغرب قلت نجربها. ومي ما كنتش كنساين منها غران شوز مي الصراحه فاش جربتها عجباتني. غندير شي شويه هنايا في النيف ديالي ما بين دوك جوج شريطات اللي درت فونسي. غادي ندير هنا ان تو بتي بو. دابا جات المرحله ديال الدمج بالبيوتي بلندر. انا كان استومبي بالبيوتي بلندر كنبداو ديما بالبلايص اللي بلو كلير وعاد كنمشيو للبلايص اللي فونسي. غادي نجي المناطق اللي مغلوقين وغادي نبدا نستومبي. بالنسبه لهنا كان استومبي وانا كنجر الفوق وكنحاول انني ما نخليش هنا واحد الخط باين. نحاول ندمج داكشي مع الفون دو تان ديالي اللي درت قبل. فريمون كيجي خفيف ماشي شي حاجه. ابري بالنسبه لي جو فيت اتونسيون نتوما كتستومبي وما تهبطوش لا ماتيير لتحت مي بلوتو طلعوها الفوق كومسا ما يجيوش الحناك ديالكم هابطين. بعد هادشي غناخد لا بودر ليبر ديالي اللي ديما كدير فضايح. خبيت شي شويه هنايا فوق اون سورفاس اللي غنقدر نهز من فوقها. وغادي ناخد بيوتي بلندر ديالي. غادي ناخد اون كونتيتي اللي غنديرها من تحت عيني. هاد العمليه نقوم بها غير من تحت عيني ومن التحت جو فو مونطري. و ابري لو ريست دو مون فيزاج نبودري عادي هنايا باش نزيد ننظف مزيان الكونتورين ويجيني محدد مزيان. غادي ندير حتى من جهه. كنت كنصايب حجباني وتفكرت انني قلت لكم غنستعمل لا كريم ديال لا بودر الومينا ماشي لا بودر الهايلايت اون كريم وما استعملتوش ديجا درت لا بودر. مي جينيرالمون كيدار قبل ما ديروا لا بودر وابري فاش كتجيو تبودريو كلشي كتعاودوا عليه باللوميناتور عادي. دونك دابا غادي ندير غنثبت داكشي اللي درت بون بودر برونزونت. غادي نرجع نستومبي من بعد avec un grand pinceau. صافي هادشي اللي كان بور سيت فيديو. كنت قلت لكم غنعطيكم ان بيلون على لا باليت. انا نصحكم بها وبزاف معايا لا صايب عجباني طاح مع البانسو. نصحكم بها بزاف صراحه. لي فار ماشي لي فار لي كريم اللي فيها كيتخدموا فاسيلمون صراحه بليبونج. انا كنخدم بليبونج مي كاينين الناس اللي
اللي يفضلوا يخدموا بلي بانسو كلها وعلاش كيرتاح. انا جاتني فاستيل في الخدمه، سورتو عمرني ما جربت نخدم دي تيكستور بحال هكا. وكوم ديبيوتونت في الكونتورين كريم جاتني ساهله. لي كولور سون بيغمونتي، هاد لي كونسيلر فريمون بيغمونتي، وراكم شفتوا لو روندو ديالهم في عينيا. وهادو دغيا كيتدمجوا كيتاستومباو مزيان. بالنسبه للثمن ديالها انا جو تروف كو الثمن ديالها صراحه مناسب. سي اون بون باليت الا بغيتو تبداو. نتمنى تكون عجباتكم. جايكم بزاف ديال الفيديو من هادو ستيل اللي كنجرب فيهم بزاف د المكياج رخيص. جو فيان دو كوموندي اون باليت، كومونديتها فات ديك السيمانه. دابا كنساينها توصلني ديال العينين، وغادي نجربها معكم. هذيك جو بونس نجربها اون ديريكت، هي توصلني نجربها معكم. خديت اوسي ان فون دو تان اللي تا هو لا فيديو ديالو جايه ان شاء الله. فوالا، حيتاش ديما في لي فلوغ في لي كومونتير ديما لو ميم تروك كيتعاود. نصحينا بمكياج اللي نلقاوه في المغرب ولا مكياج رخيص. سي بور سا كنبغي نقترح عليكم بحال هاد الفيديوهات، واخا جو سي كو ماشي هادو هما الفيديوهات اللي كيتشافوا كتر في يوتيوب، و جو سي فاش كنحطهم ما كيحقوش واحد النسبه خياليه ديال المشاهده، ما كيفوتوش حتى الالف. مي بالنسبه للناس قلال اللي باغيين يعرفوا وباغيين نفيدهم ونصحهم في بحال هاد المعلومات هادي، علاش لا ندير اون فيديو واخا ما تشافش بزاف من الناس اللي شافوها واستافدوا. داكشي كافي. فوالا، طولت بزاف في الهضره. الا كنتي جديده وعجباتك الفيديو خلي لي ان بوس بلو وتابوناي في القناه وضغطي على الجرس باش يوصلك كاع جديد ديال القناه ديالي. وغادي نقول لكم تهلاو فراسكم بزاف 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 بزاف، ونتلاقاو في لا فيديو جايه ان شاء الله. باي باي.